السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ربة بيت. اليوم ان شاء الله نصوب لكم واحد الخبز صحي. عندنا طحين ديال الزرع، عندنا جوج كيسان ديال الطحين force، وزلافه ديال الطحين الفينو، وجوج زلايف ديال الطحين ديال الشعير، معلقه كبيرة ديال الخميره، حبه حلاوة، نافع، جنجلان، حبه السوداء، وغادي نحتاجو الملحة، وغادي نخلط كل شيء في القصريه. خص يتخلط مزيان. وغادي ندير دابا الماء، نخلطو. هاد العجينة هادي ما كتحتاجش بزاف تدليك، غير كتجمعي العجينة وكتغطيها شوية ترتاح. وغادي نغطيها واحد نص ساعة تشرب داك الماء. دابا غادي نجمعها شوية. غير نخرج منها ديك الهواء ديال الطحين ديال الخميره، وغادي نقرصها، غنقطعها كاملة العجينة، غنقسمها كلها كويرات. انا العجينة كنقرصها ونخليها تخمر شوية، وكنديها للفران ديال الزنقة، ما كنطيبهاش في الدار. نحاولوا نقرصوا الخبز ديالنا ما يكونش رقيق ما يكونش غليظ. وها الخبز ديالنا موجود، وبالصحه والراحة، وشكرا بزاف، وما تنساوش تشجعوني.